نودع اليوم أحد أبناء الجزائر البررة ورفاق السلاح الشهيد الجندي قرجوط صلاح، بعد أن أدى واجبه تجاه ربه ووطنه. ولدي هذا ولدي صلاح، هذا ولدي صلاح شهيد، هذا ولدي صلاح، هذا ولدي صلاح، هذا ولدي صلاح ودار لي المتعة. هذا ولدي صلاح مات، ربي يرحمه ويوسع عليه، مات على الوطن ولدي صلاح، مات على الوطن ولدي صلاح، شهيد تاع الجزائر، دافع على الوطن ولدي صلاح. إليه راجعون. بارك الله لنا ولكم. اليوم دينا شهيد قرجوط صلاح، دينا العظام هو مات على الوطن، وما عندي ما أصاب أخويا ربي يرحمه، ربي يرحمه أخويا. لازم يخدموا خدمة صلاح، هذا خدم خدمة مليحة ياسر وتشوف في الجزائر. هذا ما نقول لك يا بابا خويا، وربي يرحمه.